السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نستمروا في السلسله ديال بريباراسيون موديل اناليز 1، وان شاء الله في هذا الفيديو غادي نعملوا مجموعه ديال لي كيستيون دو كور سو فورم، يعني سو فورم كوس سي ام، باش ان شاء الله تضبطوا مزيان الكور وتعرفوا كذلك يعني شنو هما الاسئله اللي كيتحطوا في الكور اكسيتيرا. يعني ضروري خاصكم تشوفوا دوك الفيديوهات ديال لي ريزومي دو كور، يعني خاصكم ضروري تشوفوهم كاملين الا بغيتوا تضبطوا مزيان الاناليز. وداكشي راه كامل راه كيتحط يعني في لي زيكزامان، داكوغ. واللي تبع مزيان السلسله ديال الاناليز راه ما غيتلقاش مازال مشاكل في اي كيستيون. نبداو على بركه الله. La première question de cours, donner la formule de Taylor. Voilà, fait la question طلب منا نعطيو التعريف ديال la formule de Taylor. Donc هذا question de cours. F de x égale f de 0 ناقص f prime de 0 x divisé par 1 factoriel plus f de seconde de 0 x au carré divisé par 2 factoriel plus donc يعني f la dérivée à l'ordre 3 donc يعني x 3 divisé par 3 factoriel plus x اس n divisé par n factoriel f اس n à 0 plus θ x à l'ordre n. d'accord. وكذلك عطانا الاختيار ب اللي هو f de x égale f de 0 زائد f prime de 0 x divisé par 1 factoriel plus f de second x au carré divisé par 2 factoriel plus la dérivée l'اشتقاق من درجة 3 de 0 x اس 3 divisé par 3 factoriel et ainsi de suite. d'accord. وعطانا كذلك الاختيار ديال سي اللي هو اوتر. دونك هذا كيستيون دو كور. فوالا غادي تحبس الفيديو وانت اللي غادي تجاوب عليه. دونك هذا كيستيون دو كور، يعني ما كاينش شي حاجه جديده عليكم ولا هذا، يعني هذا كيستيون دو كور ضروري خاصكم نتوما تجاوبوا عليه. دونك انا غادي نجاوب عليه، الاختيار هو بي. فوالا داكوغ. دونك ما عندناش هنايا، شوف شنو عطاك هنا، عطاك هنا موان. دونك لا فورميل دو تايلور فيها بلس، داكوغ. دونك كاين بلس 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 اكسيتيرا، داكوغ. ما عندناش الموان. فوالا دونك هذا هو لا ريبونس اللي هو صحيح. وضروري باش تضبطوا هاد لا فورميل دو تايلور راه ديجا شرحتها في الريزومي ديال الشابيتر ديال الديفلوبمون ليميتي، بامكانكم تراجعوا هذاك الفيديو وتضبطوا مزيان هاد لا فورميل وشنو هو الديفلوبمون ليميتي اكسيتيرا، راه ديجا شرحته في الفيديو اللي قبل. La deuxième question du cours, donner le développement limité de l'exponentielle de x à l'ordre 2. Voilà, بغينا développement limité في l'ordre جوج. عطاونا 4 ديال الاختيارات. Donc le choix A, exponentielle de x égale à 1 moins x au carré plus θ de x à l'ordre 2. Ou bien le développement limité de l'exponentielle de x à l'ordre 2 égale 1 moins x plus x au carré plus θ de x au carré. Ou bien le choix C, exponentielle de x égale à 1 plus x au carré divisé par 2 factoriel plus θ de x, ou bien le choix autre. Voilà, باش نجاوبو على الديفلوبمون ليميتي فقط غادي ناخدو لا فونكسيون f de x وغادي نابليكو هاد لا فورميل دو تايلور. داكوغ. دونك غادي نابليكو هاد لا فورميل، لا ديفينيسيون ديال هاد لا فورميل دو تايلور. غادي ناخد لا فونكسيون f du x اللي هي اكسبونونسيال دو x. داكوغ. دابا راه خدينا واحد لا فونكسيون، دونك خديت دابا واحد لا فونكسيون f du x اللي هي اكسبونونسيال دو x. هادشي اللي عندي هنايا، داكوغ. دونك فوالا عندي هنايا اكسبونونسيال دو x. فوالا دونك غادي نابليكي هاد لا فورميل دو تايلور. فوالا دونك f de 0 غادي نعوض ليكسبونونسيال دو 0 ايكالا دونك يعني 1. فوالا دونك عندي هنايا 1 1 1 سي تري بيان. فوالا دونك الاشتقاق دابا غادي نمشي نعمل لا ديريفي بريم ديال اكسبونونسيال دو زيكس. شحال كتساوي؟ كتساوي نفسها دائما، المشتقه ديال اكسبونونسيال دو زيكس راه هي نفسها، هي اكسبونونسيال دو اكس. داكوغ. ملي كنعمل الاشتقاق الاول ديال هاد الاكسبونونسيال دو زيكس هي نفسها، كنمشي كنحسب الصوره ديالها ليماج في الزيرو. فوالا شحال كتساوي؟ كتساوي 1، يعني 1 مضروب في اكس على 1 عاملي. 1 عاملي يعني 1 فاكتوريال شحال كتساوي؟ كتساوي 1. عندي زائد اكس. سي تري بيان. دابا غادي نجي نشوف هنا فين كاين هاد زائد اكس. فوالا دونك عندي هنايا شوف 1
plus x. دونك عندي هنا موان عندي هنا موان. دونك من هنا كيبان لينا بلي ما عنديش يعني هاد جوج ديال الاختيارات راه خاطئه. داكوغ. دونك عندي هنا 1 بلس x. فوالا غادي نزيد نشوف واش عندي x au carré divisé par 2. دونك غادي نعمل لا دوزيام ديريفي. فوالا غادي نعمل لا دوزيام ديريفي. دائما قلنا ليكسبونونسيال دو زيكس هي اكسبونونسيال دو زيكس. ليماج ديالها في الزيرو هي دونك يعني هي واحد. سي تري بيان. دونك ليماج هي واحد مضروب في x au carré divisé par 2 فاكتوريال. فوالا داكشي اللي عندي هنايا بلس تيتا دو x à l'ordre 2. دونك غادي نكوشي على سي. سي تري بيان. La troisième question de cours, donnez le développement limité de la sinus hyperbolique à l'ordre 3. On a 4 les choix. Le développement limité de la sinus hyperbolique de x à l'ordre 3 égale x moins x plus 3 divisé par 3 factoriel plus θ de x à l'ordre 3, ou bien le développement limité à l'ordre 3 sinus hyperbolique de x égale à moins x plus 3 divisé par 3 factoriel plus θ de x à l'ordre 3, ou bien sinus hyperbolique de x, le développement limité à l'ordre 3 égale à x plus x à l'ordre 3 divisé par 3 factoriel plus θ x plus 3. Voilà, donc ou bien autre. Attends, on a quatrième le choix, donc ou bien autre. Voilà, غادي ناخدو لا فونكسيون. فوالا دونك يعني بحال الكوسينوس بلاصه يعني اف دو اكس هنايا هي شنو؟ هي السينوس هيبربوليك دو اكس. وغادي نمشي نعمل لا بروميير ديريفي. داكوغ. لا بروميير ديريفي و لا دوزيام ديريفي و لا تروازيام ديريفي. وغادي نجي نبقى نعوض في هاد لا فورميل دو تايلور. سي تري بيان. وغادي نتلاقى هاد لا ريبونس. دونك انا ما غاديش ندير لا ديريفي راني عطيتكم دروكا الطريقه كيفاش تجاوبوا عليها. فوالا لا ريبونس هو سي. سي تري بيان. فوالا. Quatrième question de cours, donnez le développement limité ديال cosinus hyperbolique de x à l'ordre 2. عطاونا 4 ديال الاختيارات. cosinus hyperbolique de x à l'ordre 2 égale à 1 moins x au carré divisé par 2 factoriel plus θ de x à l'ordre 2, ou bien le choix B, cosinus hyperbolique à l'ordre 2 égale à moins 1 plus x au carré divisé par 2 factoriel plus θ de x à l'ordre 2, ou bien le choix C, cosinus hyperbolique égale à 1 plus x au carré divisé par 2 factoriel plus θ de x à l'ordre 2, ou bien autre. Voilà, donc غادي ناخدو la fonction f de x. فوالا غادي ناخد لا فونكسيون f de x بلاصه درت هنا السينوس ديك الساعه. دروكا غادي نعمل كوسينيس. فوالا كوسينيس هيبربوليك. غادي نمشي نعمل لا بروميير ديريفي. هنايا عندنا فقط الوردر جوج يعني غادي نكتفي بلا بروميير ديريفي ولا دوزيام ديريفي. سي تري بيان. دونك غادي نكتفي بلا بروميير ديريفي وغادي نشوف شنو اللي غتعطينا لا دوزيام ديريفي. ومن بعد غادي نمشي نحسب ليماج ديالهم. ليماج بريم دو زيرو. داكوغ. اف دو بريم دو زيرو. وغادي نشوف شنو اللي غادي نحصل. دونك وغادي نابليكي هاد لا فورميل دو تايلور اللي ديجا شرحتها. سي تري بيان. دونك غادي نجاوب عليها انا مباشره. ايغال كوا. دونك لا ريبونس هو سي. فوالا. دونك اللي عنده مشاكل في الديفلوبمون ليميتي يرجع دوك الفيديوهات اللي عملت فيهم الريزومي. داكوغ. وعملت بليزيور ديال يعني دي زيكزارسيس على الديفلوبمون ليميتي وطرق الاجابه ديالهم. الا شفت هذوك لي فيديوهات راه ما تلقاش مازال مشاكل في الديفلوبمون ليميتي. لا ديرنيير كيستيون. في هاد لا كيستيون غادي نتعرفوا على لا ديفينيسيون ديال لي فوازيناج. Voilà, donnez le voisinage de la formule 1 plus x à la puissance alpha au voisinage de 0. On a 4 les choix. Donc la première, le choix 1 plus x à la puissance alpha au voisinage de 0 égale à moins alpha x, ou bien 1 plus x à la puissance alpha au voisinage de 0 égale alpha x moins 1, ou bien
1 plus x à la puissance alpha au voisinage de 0 égale à alpha x, ou bien autre. Voilà. Donc هاد الفوازيناج غادي تحتاجوه في بليزيور ديال لي ماتيير، وهاد لا كيسيون راكي تحت في يعني في الكيسيون كوسي ام في الاناليز. وهاد الفوازيناج كيف قلت لكم راه تحتاجوه في لي زيكزارسيس ديال الالكتريسيتي، سورتو في الديبول الكتروستاتيك، او بيان يعني في بعض لي كالكول ديال لي سيري نيميريك، يعني في كذلك في لا ماتيير ديال الكوانتيك اكسيتيرا. دونك هاد لا فورميل ديال الفوازيناج سي تري امبورطون وغادي تنفعكم بزاف. داكوغ. فوالا لا ريبونس هو دونك هذا كيسيون دو كور، لا ريبونس هو سي. فوالا. وكاينه لا ديمونستراسيون ديال هادي، مي الا كنتم محتاجينها قولها لي في الكومونتير، ان شاء الله غادي نعمل لكم الديمونستراسيون ديالها. مي ما غاديش تحتاجها، مي اللي مهم هو هاد لا فورميل، يعني 1 بلس اكس على بيسونس الفا او فوازيناج دو زيرو ايغال كوا ايغال الفا اكس. اشنو كنقصد بعدا بهاد الفا؟ الفا كي كونتيان لونسومبل ار، يعني كيقدر يعني يولي الفا يقدر يولي عدد 1 2، مي يقدر يولي يعني 0، يقدر يولي 1 2 3 اكسيتيرا. المهم الفا هو واحد عدد، هو واحد العدد كينتمي لار لونسومبل ار. داكوغ. هذا هو هادشي علاش كنقصدو بالفا. سي تري بيان. الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في لي كومونتير، وبارطاجيو لا فيديو مع تو لي زيتيديون باش ان شاء الله توما يستافدو. اي بون كوراج.